كما شفتي، الماتش كان صعيب بزاف، كان fermé، كان équilibré. صراحة les deux équipes داروا l'effort. جديدة كانوا واقفين مزيان، كانوا compacts، ce qui fait ما درناش داك le style ديالنا. كان بزاف le jeu direct، ما قدرناش ندوزو داك les passes في l'intervalle بزاف. كانت la pression، كانوا الدراري خايفين يديروا les déchets وهذا. mais تتعرف، هاد الماتشات ما تتقلبش على la qualité، تتقلب على ال résultat. والحمد لله اللعابه بقاو bien concentrés. كان ماتش ديال la concentration، كانوا concentrés، و le plus important اللي قلت للدراري انه ما يتماركاش علينا ال but. كنا عارفين غنقدروا نماركيو vu la qualité اللي عندنا ديال les attaquants. الحمد لله هادشي اللي كان، وهذا هو السيناريو اللي كنا تنتمناو ان شاء الله. الجمهور ديال المولوديه راك عارف، مساكن تيضربوا تماره، تيضربوا الطريق باش تجي من وجده حتى الجديده، راه ماشي سهله. جاو وشجعوا، وقفوا، تا هما مساكن غادي يرجعوا، الله يوصلهم على خير. كما قلت الصديق ديالك دابا، الجمهور تنعيشوا معاه حنا في وجده كل نهار، في برا، في الزنقه، في ce qui fait عارفين كيفاش تيبغيو الفرقه، ويزيدوا يكملوا معنا هاد الماتشات هادي. صبروا صبروا، يزيدوا يكملوا معنا شويه، وان شاء الله ان شاء الله نتمنوا يكون الخير. بسم الله الرحمن الرحيم. الكل كيعرف الوضعية اللي كانت فيها مولوديه الوجديه ولا الدفاع. اليوم كان خصنا نقدموا مباراة اللي في المستوى، قتالية ورجوليه، اللي تخول لينا اننا نبقاو في القسم الوطني الاول. الحمد لله ذاك l'objectif اللي علاش جينا وصلنا ليه. كنبغي نشكر اللاعبين على المجهود وال staff على الثقة الدائمة اللي كانت بيناتنا، كذلك الجماهير اللي جات اليوم ساندتنا من مدينة وجده. ان شاء الله عندنا ماتش ان شاء الله رجاء اللي نكونفيرميو اننا نبقاو 100% ان شاء الله في القسم الوطني الاول، وان شاء الله كنتمناو خير في قادم الدورات. بسم الله الرحمن الرحيم. يعني كما كتعرفوا، فالحمد لله الانتصار كنا محتاجينه بزاف. صراحة كما كتعرفوا، يعني جينا بواحد الهزيمة في الديربي اللي صراحة كنا يعني فاجاتنا ديك الهزيمه. فصراحة جينا عاد باش نحققوا واحد نتيجة الانتصار اللي تخلينا زعما نبعدوا على المراكز الاخيره. فكنبغي نشكر الدراري، اول حاجة كنبغي نشكرهم على القتالية ديالهم. ثاني حاجة نبغي نشكر الجمهور، الجمهور كبير اللي زعما جا عاوننا، جا زعما ضرب واحد المسافة كبيرة ديال الطريق وجا عاوننا اليوم بكثره. الحمد لله نديروا هذا الانتصار هذا. مازالنا مقابله صعبة ضد فريق الرجاء، غادي نمشيو صراحة زعما باش نحققوا واحد النتيجه ايجابية تما عاوتاني باش نزيدوا نبعدوا على المراكز الاخيرة ونتفاداو السقوط. Bon، السلام عليكم. كما شفت الماتش، سيناريو كان مليح لينا، خصوصا ان خرجنا من تعادل واحد وخسارة داخل الديار في مباراتين. حنا سيينا باش نمدوا ال maximum في هذه المباراة باش au moins نرجعوا بنقطة ايجابيه، والحمد لله ربي جاب الخير، دينا les 3 points. ونتمنى من الفريق جديده، نتمنى لهم ربي يسهلهم في les matchs الجايين ان شاء الله. شنو تبغوا تقولوا للجمهور اللي جا ساندكم من وجده حتى جديده؟ هذه ماشي خطره الاولى، déjà كانوا معنا partout، يعطيهم الصحه. رانا ردينا لهم الدين تاعهم تاع الماتش اللي فات، تاع الديربي اللي خسرناه. malgré ال derby يقعد ديربي، وما كنت تقسيهم يقول لك ربح الديربي خير، mais الله يعطيهم الصحه، وان شاء الله نزيدوا نفرحهم في les matchs الجايين ان شاء الله.